الغربة ماشي سهلة خويا، الغربة والله ما سهلة. الناس تقول لك انت يا السلام عليكم مزابيس كرابيع، ان شاء الله تكونوا بخير. موضوعات ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. لقمان ديزان معكم. نهار 9 تاع رمضان، راني مسافر، راح نجازف بحياتي. راني في نيويورك ومتجه الى ولاية اخرى. ابقوا معايا، رانا في زمان كورونا، الحالة ماهيش تعجب، بصح لازم نديرها. يلا بينا، ما ننساوش الماسك وما ننساوش les gants. مع امين. تهلا في روحك. سي، السلام عليكم. صحة فوق صحة. وصلنا الى مطار نيويورك، كما راكم تشوفوا كاين شوية غاشي راهو هنايا. لازم ندير check-in دوكايا. كما راكم تشوفوا راهي فارغة الحالة، ما كان حتى واحد هنايا. شوفوا العائلة هذه اللي راهي مقابلتني. اليوم نهار شباب بزاف بزاف بزاف، الغاشي كانوا بزاف برا. كي خرجت من الدار قلت لمصطفى يصور لي، انا ما قدرتش نصور، اذا بالك راح يصور بالك لا. يعني لقيت ناس خارجين، ناس دايرين pique-nique. صدقوني بالله رانا في نيويورك، حالة ماهيش تعجب. وانا واش راني ندير هنا؟ انتم قولوا لي انت واش راك دير هنا في المطار؟ حتى ال système متبدل، وين تعطي لهم هذيك la carte، يعني البطاقة تاعك اللي يشوفوها، كانت من قبل هنايا. mais هذيك المراة اللي راهي هيك هي اللي راهي دير كلش، راهي تشوف لك la carte، تشوف لك الحوايج. يعني تبدل ال système شوية في المطار. ها يعني هي تكمل، كل ما يكمل واحد يجي يدخل واحد. تسمى دوك هو مور ما يكمل انا نروح. بكري قبل الكورونا كانت التطباع يا محينك، كل واحد لاصق في واحد. الله يجعل الخير، ان شاء الله نوصلوا سالمين غانمين الى الوجهة التي نحن ذاهبون اليها. لم أكن أتخيل أنني سأسافر يوما لوحدي. خوتي يعني مشهد غريب، لأنه أنا أسافر كثير هنا في أمريكا، ما كان حتى واحد خوتي، يعني وحدي أنا والفتاة اللي من خلفي كما يقول لك. سبحان الله، خالية على مصراعيها. شكون منكم اللي كان يتخيل أنه في يوم من الأيام يجي وقت وين تصرى هذه الحاجة هكا؟ هذا هو المكان اللي راح نركب منه. الطيارة هذه بزاف كبيرة خوتي، بزاف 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 كبيرة. سبحان الله الطيارة هذه كبيرة بزاف، يعني فيها 3 مقاعد ومن بعد 3 مقاعد ومن بعد 3 مقاعد، يعني 9 مقاعد في صف واحد. نتذكر انه اخر مرة ركبت في طيارة كيما هكذا كي درت عمرة في 2012، كانت الطيارة كبيرة بزاف بزاف. كما راكم تشوفوا الحالة فارغة، درت 5 سوايع باش وصلت. مازالني في أمريكا، ولكن ركبت في طيارة من نيويورك للمكان اللي راني فيه درت 5 ساعات. يعني باش تعرف بلي هذه البلاد كبيرة بزاف بزاف بزاف، يعني قارة ماشي بلاد. كما راكم تشوفوا بدلت حوايجي، حطيت هذوك الحوايج في sachet ودرتهم خبيتهم. والبلاصة اللي راني فيها هي سان فرانسيسكو هكذا. راني في سان فرانسيسكو، راح نتلاقى مع صاحبي مهدي اللي شفتو هذيك المرة. تشوفوا مهدي؟ وهنا عندنا ال museum. هذاك هو. راني في ال international terminal، هذا يعني المطار اللي يجوا ليه من كامل البلدان. هو كان في الداخلي كما يقولوا. قال لي سناني في التروطوار، راني نستنى في التروطوار. واذا كما نقولوا مازالك تشوف الفيديو، يعني اخرج دير لنا like على الفيديو هذايا وفعل جدولة الجرس اذا راك جديد في القناة تاعي. هكا ربي يحفظكم. جو لطيف جدا في سان فرانسيسكو، يعني ما كاش برودة كبيرة. وحتى اليوم في نيويورك جو كان رائع جدا جدا جدا. واحد الغاشي كان برا ما تفهم والو، قلت لهم انا كورونا خلاص done، كورونا done. سبحان الله العلي العظيم يا ودي. دوك يدخل الصيف، اقسم بالله غير الغاشي اللي يولي في نيويورك هذيك ما خاف يحبس، يعني غير ولاد نيويورك برك، ما نعرفش جايين منه ومن الا اذا فتحوا المطارات. ولكن تخاف اذا هذه كورونا تولي شغل كيما la grippe. واش عندك كورونا صاحبي؟ نعم ب la grippe هذه بايخة. غادي جيت من نيويورك. اعطيني تليفونك، تليفونك، تليفونك. اعطيني تليفونك. OK معلش. خلاص. الكاميرا ديالك هذه راح. هذا وين الحق لقمان من نيويورك، راح نغسلوه بالمواد الكيميائية. I wanna hug you. Look. Say I'm good. Oh, bro. خاوتي المهم غسلني. خويا عمر سائق، لا لا، عالي عالي عالي. البونا من اللور، الله يبارك ما شاء الله عليك. نروحو نقضيو شويه. رانا في واحد الولاية، انا في واحد البلاصة، مدينة اسمها ساكرامنتو. هذه ساكرامنتو، السكر والمانتو يا خويا. هي العاصمة تاع كاليفورنيا، يعني معروفة بالاخضرار كما يقول لك. وشنو واش ثاني واش فيها ميزة هكذا ساكرامنتو هذه؟ فيها les Algériens، فيها جزائريين. فيها جزائريين. فيها؟ grande communauté algérienne. الله فيها يبارك. بزاف جزائريين. فيها بزاف جزائريين. بزاف جزائريين بزاف. شغل ما كي تسمع هكا ساكرامنتو. بزاف هنا، ماشي العائلات يعني. لا، les familles، en famille، en les famille. familles بالكثرة يجوا ساكرامنتو. So yeah، راح نقضيو ان شاء الله مع الشيف مهدي اللي انا راح نعاونو ان شاء الله باش نطيبو ان شاء الله. قال لك راح يدير لنا شوية حريره شوية. والله غير مهدي خاوتي غير طباخ ماهر، والله غير طباخ ماهر خاوتي. كيما كم شفيتو نهار اللي دار لي شخشوخه وكذا. اليوم ما فيها شخشوخه، انا اليوم ما فيها شخشوخة. تكولي والله ولكن راسك في الفم. راح نقعد هنا ان شاء الله حتى المر رمضان باش نضرب الشخشوخه ان شاء الله. ان شاء الله. قسما بالله. في العيد ديروا شخشوخه. نبكي خو، ناكل في الشخشوخه ونخزر بنينة فيها. الشخشوخة. oh my God، شابه بزاف بزاف بنينه. So yeah، راح نديروا جولة ان شاء الله وراكم معنا وابقاو معنا. علي، وشنو الحكم انت يعني عندك شحال بالك عامين ولا 3 سنين اللي جيت، وشنو هي الحاجة اللي remarquيتها هنا في الماريكان ككل général عجباتك وحاجه اللي ما عجباتكش، حاجة عجباتك حاجة ما عجباتكش، حاجة attirاتك حاجة ما attirاتكش؟ نبدا باش باللي ما attirاتكش، بالحاجة اللي ما عجباتكش مثلا. غربه تبقى غربه. غربه تبقى غربه. مرة. مرة. surtout par rapport la famille، par rapport احبابك، ناسك، ماليك. هذه العفسة الصعيبه كاع. اسمع، الانسان اللي يجي يتغرب لازم يخمم لها مليح ويدير حسابه ليها، parce que الصح ماشي حاجة سهلة. صح. في الجزائر كنت سعيد؟ الحمد لله. الحمد لله، وهنا راك سعيد؟ الحمد لله. يعني ماشي سنيت حتى تجي لبلاد الناس باش تولي سعيد ولا لا، باش تولي الحمد لله. OK. هذه c'est très important، لازم كي تجي الماريكان ما تجيش مخلوع. ما تجيش مخلوع. parce que هذه اذا خلعتك البلاد هذه خلاص، bye bye. وما تجيش تان محروق من الجزائر لهذه البلاد ولا لاي بلاد واحدة اخرى، parce que انا كنت نقول لهم في البداية تاع الفيديو، قلت لهم شغل السعادة هي كيما قلت لك البارح، السعادة شغل هي اختيارك، ماشي انك حتى تروح بلاد الناس باش تولي فرحان. هي باش تقول السعاده، السعادة ماشي المال ولا الجاه ولا السعادة، انت كيفاش تخيلها في راسك هذيك هي السعادة تاعك. كل واحد السعادة تاعو تقدر تكون كيفاش تقدر تكون. صح. pas forcément دراهم ولا yeah. هذيك ماشي صح. وحاجه اللي ما عجبتكش؟ لا، حاجة اللي عجبتك plutôt. حاجة اللي عجبتني صراحة هي فيها وعليها، tout dépend les endroits. التربيه. الناس. التربيه، النظام، ياك النظام. عندك حق تديه، ماشي تخمم عليه ترقد تقول يا ربي كيفاش ندير ولا. اذا هذا حقك تديه تديه، ما فيهاش فيهاش مجال. وعفسه ماشي حقك وتطلع تجنح ودير واش تديهاش. دير ما تديهاش. بصح حقك تديه. تديه بلا connexion، تديه وحدك تديه. لا. ماشي لازم لك تجيب واحد تعرفه وحدك، وبلا ما تعيا وبلا ما تمرض وبلا ما تقلق وبلا ما تخمم، بلا العشية كي تدخل دارك تحط راسك ترقد، فهمت؟ غدوة عندي شغل لازم نقضيه، par exemple لوليدي ولا لمرتي، ولا دير في بالك حتقضيه، ما حش تستنى تشوف فلان ولا فلتان ولا تعيط تسقسي، لواحد ولا تسقسي. شي كاع مشكل. بارك الله فيك على هذه المعلومات القيمه. استفادوا من الناس اللي يعني كما عايشين هنايا، سبحان الله، يعني هذه من القلب من القلب من القلب كما يقول لك. عاد نروحوا نشري. ويه رانا في ال market هذايا اللي bon ساكرامنتو معروفة بال community تاع العرب، فيها بزاف جزائريين، فيها بزاف فلسطينيين، فيها بزاف من جميع يعني بلدان العربيه. هاليك برغل وسط، الرز البصري، عدس احمر، طحينه فاخره، لحم مشوي، دجاج. اي والله اهلا وسهلا. وعندنا الحنون، الببون، البزبوز، الكربوع. ساكرامنتو معروفة بزاف بالمسلمين، عندها بزاف Muslim community، وفي كاليفورنيا هي من المدينة الوحيدة اللي تقدر كما يقول لك في عيد الاضحى تشري كبش وتذبح وكذا. وتذبح ça fait plaisir. وتسلخ، وعندهم بزاف مساجد هنا وعندهم كل. خوتي هذه زلابيه البيضاء اللي مورايا مريضه ب l'anémie، فقر الدم، زلابيه بيضاء. جالية عربية كبيرة هنا. انا حسب لي غير نيويورك اللي فيها العرب. Are you Arab? No. No, where are you from? I'm from Afghanistan. Afghanistan. Yeah. ما شاء الله brother. How are you? I'm good. You celebrate Ramadan? You do Ramadan, right? Yeah, of رمضان course. كريم, my Of course, brother. رمضان كريم, yeah. حبيبي والله تصوير، والله جيت من نيويورك عم، انا YouTuber، so السلام عليكم مع الاخ، اسمك ايه شو؟ ابو ياسين. عمو ابو ياسين، ما شاء الله، حياك، رمضان كريم. الله علينا وعليكم. من وين عمو ياسين؟ من بغداد. من بغداد، ما شاء الله ما شاء الله، العراق. كاظم الساهر، كيف حالك وانت من اين؟ حبيبي انا من العراق. من العراق، ما شاء الله، اهل العراق هنا بقوة بقوه، اهل العراق الله ما شاء الله حلال. ضرب حلال فريشكا. علاش ماكش في سان فرانسيسكو؟ علاش ما راكش عايش هنا في سان فرانسيسكو؟ والله على بالك كاين حاجة بزاف الناس ما يعرفوهاش في الامريكان، تكون عايش في الامريكان it depends to you، راك شايف شغل ça dépend de toi واش من ville اللي تخرج عليك. علاش؟ على حسب شخصيتك، على حسب واش راك حاب. ال profile تاعك، c'est vrai، c'est الخدمة vrai. تاعك، واش تحب واش ما تحبش. اذا كل شخص، كل شخصية نقولوا، ماشي كل شخص، كل شخصية عندها city ولا عندها مكان مناسب تعيش. يتسمى واش حاب يقول؟ حاب يقول اذا راك حاب تجي الماريكان ولا قبل ما تجي الماريكان مليح انه تستفسر على كامل الولايات تاع امريكا وتشوف انت الولاية اللي مناسبة ليك، الولاية اللي راك حاب تعيش فيها. راك معايا؟ وكاين différentes ولايات، كاين زعما ولاية اللي تقدر تعيش فيها غير وحدك برك، كاين ولاية اللي مليح تكون فيها مع la famille، كاين ولاية اللي ما تقدرش تعيش فيها مع la famille، لازم تكون وحدك. so يعني انا نكون معكم صريح، الحاجة اللي نتشهاها بزاف في رمضان يا خالتي المعجون. انا كي نشوف المعجون شغل نحبس، نبقى غير نشوف المعجون. هذه تاع تشينو، هذه تاع la fraise، معجون تاع la fraise. ابالي كل واحد كيفاش يتشهى في رمضان. انا نحب المعجون كرموس يا رب العالي الرب العالي، وما نشريش parce que على بالي بلي كي الحمد لله دوكا وصلت هذيك المرحلة تاع نتشهى، بصح ما نشريش parce que على بالي بلي لو كان نشري مش راح ناكل. خالتي ليكم هذه الشهده، هذه تاع الشهده تاع العسل، هاي لك فيها العسل داخل وكلش. هذيك فاش تغزها كيف يخرج هذاك العسل يا خويا يا خويا. وهنايا وين راهم يطيبوا في الخبز، شوفوا خاوتي الخبز هذا سخون كامل كامل سخون، ما شاء الله كله ساخن. ما قدرش سيبو، ما كان لا معجون لا والو خاوتي، الخبز هذا هبلني. bon ما لقيناش الخضرة في هذاك الحانوت اللي كنا فيه من قبل، جينا لهذا السوبر ماركت هذا الكبير هذايا كاش ما نلقاو كيما يقول لك شوية خضرة. رانا في الدار، رانا نستنى في الشيف ان شاء الله باش نبداو نطيبوا، غير انا وهو في la piste، هذا مكان دوك شوية نبداو. Bon، راح نوجدوا الحريره. مغربيه. مغربيه، هيا روح، حريره مغربية ان شاء الله. Voilà، نزيدوا شويه، هذا عندنا السطر. Voilà madame، ها ترمي جدي ماتينا هنايا، فعلي جد والدة الجرس. Voilà، très bien. واش نديرو؟ Parce que تلفت لي. Très bien، نزيدوا هذه وحده لانه هذه من بعد راح نطحنوها normalement. Exactly. Très bien, très bien. Voilà, voilà. Ça va, vas-y, ça va. ال garlic اللي هو الثوم. توم. واسمه garlic. Ça va. شوية فلفل الحار كيما قالنا خويا، c'est bon. C'est bon. هذا تشيلي. شنو هذا؟ Pepper، curcuma. Curcuma اللي هو كركم. كركم، voilà. طوماطيش كيما نقولوا مصبره، درناها في الماء هكذايا. Voilà. زيد. دير يا. Bon، la finition، نجيب واحد حشيش، يعني قزبر، هذه ماشي معدنوس، اقرب وابعد. ايوه، هيا نتلاقاو من بعد ان شاء الله. واش الشاف، c'est bon، قريبنا نفطروا ان شاء الله. فطرنا وكملنا. انا كنت نصلي خوتي، والله راني كذا وين، سبحان الله. الله يحفظك. C'est bon خويا علي، هايك الشريبه اللي كنا نديرو فيها من قبل. Voilà. المهم خوتي، لو اذن نبداو الفطور ان شاء الله. الشيف راهو مازال من هيك، علي راهو من هنايا. صح فطركم. راك واجد ان شاء الله علي؟ ان شاء الله. اهجم خويا، ابدا تاكل. خوتي خواتاتي، كيما يقولوا خوتنا المغاربه، خوتي خواتاتي، وصلنا لنهاية الفيديو. دوك كنت نتكلم مع الوالد تاعي، كنا نهضروا مع ابي. انا نقول ابي على فكره، يعني نقول ابي وامي الناس ما على بالهمش، لانه كاين ناس بالك يقول لك تقول ابي. انا نقول ابي وامي، ملي كنت صغير نقول ابي وامي. و même كي يكون ابي يتمشى، كي كنت انا قبل ما نجي لهنا، كان عندي 21 سنة قبل ما نجي لهنا، même كي يكون الوالد تاعي يتمشى في الطريق هكذا نقول يا ابي يا ابي في الطريق، normal، ما نحشم بها ما والو. المهم ابي وامي، كنا نهضروا مع الوالد الكريم انا وصاحبي مهدي. سبحان الله، كنا نهضروا هكذا، الواحد كيفاش يكون، كي مرات يكون مهموم، كي مرات يكون حاس انه مضياق عليه الحاله. سبحان الله، ذكرني الوالد.